أنا فتاة في 21 من عمري، أكملت دراستي الثانوية على أتم وجه وأفضل العلامات، ولطالما كنت من الأوائل والمتفوقات، معروفة برزانتي وذكائي وحسن خلقي. كل ما في الأمر أنني لم أتجرأ يوما أن أخبر أحدا حقيقة ما يحصل معي منذ الطفولة، فأنا متأكدة بأنهم سيعتبرونني مجنونة وقليلة العقل والرزانة. لذلك قررت الصمت والتحمل إلى أن وجدت صفحتكم وقرأت ما فيها من القصص والتجارب، وعرفت حينها بأنني لو أخبرتكم فلن أعامل كمجنونة. بدأت قصتي حينما كنت في 5 من عمري. كنا نسكن منطقة نائية، وكما يقولون بالعامية لا فيها لا هابوب ولا دابوب. المهم، بدأت أنا وعائلتي نراهم، نلعب معهم، كنا نطعمهم ويحضرون لنا الطعام. أعرف أنه من الصعب تصديق كلامي، ولكنني أقسم أن ما أقوله وما سأقوله حقيقة. مرت سنة على هذه الحال، وكنا كعائلة ألعب معهم الغميضة تارة ونرقص تارة أخرى، واشترطوا على أمي شرطا واحدا آنذاك: لا تخبري أحدا. ولكن أمي لم تستطع كتمان السر، وأخبرت بعضا من الناس، فانقلب السحر على الساحر كما يقولون. أصبحوا يهاجمون أخي ويضربونه، وكذلك أبي وأمي وإخوتي. فقدنا كل ما نملك من مال، وبقيت المصائب تنهال علينا إلى يومنا هذا. لذلك انتقلنا من ذلك المنزل وذاك المكان، أملا منا أن يتركونا ويبقوا هناك في ذلك المنزل المسكون، واستقرينا في مدينة أخرى. ولكن ما لبثت الأحداث والأشياء أن عادت لتقلق راحتنا، وعشنا أياما مريرة بسببهم. حتى وأنا أكتب قصتي عنهم لكم، فهناك خوفا بداخلي من أن يأتوا لينتقموا مني، ولكن يجب أن أتكلم لعلي أجد من يساعدني. بعد سنين عدة تركنا تلك البلاد كلها، وفرحت فرحة لا توصف لكوننا هربنا وتخلصنا منهم. ولكن أين الفرار منهم؟ فلقد عادوا من جديد، لكن هذه المرة تركوا الجميع واستهدفوني أنا. كنت فتاة متدينة، أصلي وأصوم وأقرأ قرآني دائما، إلى أن تركته فجأة بدون أي سبب، ولم أقوى على الصلاة مرة أخرى. بدأت أخاف من ذكر الله، لكنني أصريت على إقناع نفسي بأنها هلوسات من الشيطان ووساوس، إلى أن راودني نفس الحلم الذي كان يراودني دائما في كل منزل انتقلنا للعيش فيه. كنت أرى نفسي في غرفتي وجدران بيتنا شفافة، أكاد أستطيع أن أرى ما بداخلها. اقتربت وإذا بالعديد والعديد من الشياطين والكائنات المخيفة تجول بداخل جدراننا، ففزعت واستفقت، ودموع تنسكب من عيني بغزارة. هربت إلى حضن أمي، قرأت المعوذتين ونمت في حضنها، فراودني شيء ما لحد الآن لا أعرف إن كان حلما أو حقيقة. فكنت أنظر حولي وإذا بأمي اختفت، وأنا أصرخ باسمها وأخبرها أن لا تتركني، فإنهم قادمون لأجلي. وفعلا أتوا نحوي وقالوا لي جملة لا زالت محفورة في ذاكرتي: هل ظننت أن أمك ستستطيع أن تحميك منا نحن؟ وهكذا يا سادة استسلمت لهم، ولم أستطع المقاومة. بت لا أصلي أبدا، مع أنني أريد ذلك من كل قلبي، ولكن أيامي باتت جحيم. فبالله ساعدوني، ماذا أفعل؟ النهاية: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.
اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك.